اسمع منك sérieux حبيبنا. سقسيك على المسجد اللي يديروا فيه الحسينيات وين موجود؟ سقسيكم على المسجد اللي يديروا فيه الحسينيات وين موجود؟ ما نكذبش عليك، الله اعلم. ما نعرفوش والله ما نعرف. والله صدقني ما نعرفش. ما والله ما على بالي، je sais pas. شنو الحسينيات هذه؟ الحسينيات التجمعات تاعنا احنا، التجمعات الدينية. والله شغل الصوفيه ولا؟ نعم. شو بتقصد حسينيات؟ الشعائر الدينية الشيعية. الشيعية؟ نعم، يمارسوا فيه الشعائر الدينية الشيعية، التجمعات تاعنا الشيعية. شيعه؟ نعم. انت شيعي انت؟ نعم. ها؟ نعم. يخرب عقلك، يخرب عقلك، يخرب عقلك حبيبي. انت شيعي؟ انت شيعي؟ عندك شك في هذا؟ وانت وشنو، سني؟ لا غير sérieux، شيعي انت؟ انت سني؟ سني انا. كيف سني؟ سني انا اخو، احنا مسلمين خو، ايش بيه؟ عندك حتى معلومة على المساجد ولا على الشيعة ولا؟ ما على باليش. لا سني انت ولا؟ ما على باليش. ما على ما باليش. عندك حتى معلومة؟ يعني بدا الشيعة تاعكم هذه. وتعرف باللي انه الرسالة شاريو كانوا يعادو كانوا ضرب لحمك وتقب لحمك و هي اكيد. الشيعة هذوما علاش زعما علاش ضرب هذه العادة؟ حاجة أكيدة هذه عندنا الحق أنه نحزنوا على وفاة الحسين، نحزنوا على وفاة الحسين. الحسين تاعكم هذا؟ ما تعرفش الحسين ثاني؟ ها؟ ما تعرفش الحسين؟ الحسين هذا. علي، تعرفوا علي؟ علي sûr. علي هو اللي راح يشفع فينا يوم القيامة. علي ما تقولش علي، ماشي صاحبك علي. نعم. الحسينيات تاعكم في العراق. نعم. عاشوراء ولا ماهيش عارف، هذوك تسميهم عادات ولا واش تسميهم؟ هذوك شعائر دينية. هذيك شعائر دينيه، تحكم الموس وتبدا تذبح في روحك وتقطع ويا حسين ومانيش عارف. من حقنا انه نبكوا على فراق الحسين. ربي يهديك. علاه، انا ربي راه هديني والحمد لله. شيعه؟ نعم. شيعه هنا في الجزائر؟ نعم، الحمد لله. الحمد احنا لله. عايشين كيما كيفنا كما كل الطوائف الاخرى. من اكثر الفرق الضاله اللي عرفتها في حياتي. ما عندك حتى معلومه عن وين راه موجود؟ خاطيني الشيعه وخاطيني حسينيات. علاه؟ ها؟ علاه خطيك؟ خاطيني. Des musulmans. نعم. احنا des musulmans. حتى احنا مسلمين. Non، ماشي مسلم. لا سني انت والله شيء. سني. علاش؟ كيفاه سني؟ كيفاش؟ شوف روحك، سقسي روحك وعاود اقرا. تاع الروافض، سبابة أصحاب رسول الله. لا ماشي الروافض، نحن شيعية. شيعة من أنت؟ شيعة من؟ نحن شيعية، انت سني؟ أنا سني، تبع السنة تاع النبي صلى الله عليه وسلم. وحنا شيعية. ما كانش نتبعوا شيعة، طريق كان الحق. روافض. لا احنا نتبعوا كان روافض، ما كانش شيعة. الشيعة لا يوجد فوق الأرض الآن شيعة، كان الروافض. انا نقول لك اني شيعي وانت تقول لي فوق الارض لا يوجد. لا يوجد شيعة، لا يوجد شيعة، كان روافض. اكثر من مليون ناس. روافض روافض. روافض لاش؟ روافض، اقرأ على الروافض. روافض الواش؟ الذين رفضوا بيعة أبا بكر وعمر رضي الله عنهما. ما رفضوهم لانه عمر في حد ذاته كان يضرب في السيده زينب حتى كسر لها شفاك الجناح. الله وشفى قلبك. الجزائر جاب لي ربي في الجزائر ما كاش. لا احنا عاديا احنا نديروا في الشعائر تاعنا، لكن من المفروض عندنا تعرف تجمعات ولا. ايه بصح حنا في الجزائر تقريبا حنا رانا سنيين. كاين الشيعة في الجزائر، كاين حاجة قليلة هم يستعملوا العفايس تاعهم بوماسكي. الحاجه الاولى، هنا ما كاش مساجد اللي يديروا هذا ال hommage، هذه حاجه الاولى. ما تكزيستيش هذه. ما تكزيستيش هنا إيه. علاه يا اخي، هو الاسلام واحد. ما كانش هنا في الجزائر، انا ما نعرفش. ما كاينش، ما عندناش في الجزائر هنا، غير ما تسقسيش عليه. علاه، هو الاسلام واحد، خاطي برك الطوائف تتعدد. سقسي الشرطه، سقسي الشرطه يعرفوا كلش. الشيعة فرقة ضالة. علاش فرقه ضاله؟ احنا رانا على كلمه الحق، الفرقه الشيعيه لا كلمه الحق اكيد. اكيد احنا شوف احنا عندنا الامام علي هو الكل في الكل اكيد لانه النبي صلى الله عليه وسلم هو الكل في الكل، ماشي لا الرساله تعرف على من كانت هابطه هي. كاش خو، كاين بعث واحد هو الرسول عليه الصلاه والسلام. هي اصلا الديانه كانت من المفروض تنزل على الامام علي. ربي غلط؟ ما ماشي ربي اللي غلط. نعم، ربي كيف؟ نزل الكلمه، لكن جبريل هو اللي اخطا. جبريل اخطا؟ ايش عارف خير من ربي انت؟ الوحي هذا كان من المفروض ينزل على علي. استغفر الله العظيم. كان من المفروض ينزل على استغفر الله، هكذا راكم تغلطوا في ربي سبحانه. الله يرزقك. ربي يتوب عليك ان شاء الله. علاه ما تامنش ربي يتوب عليك ان شاء الله. وعلي رضي الله عنه نعتبره من خيرة ما واش خلق ربي سبحانه فوق الارض. بصح كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم، والرسول صلى الله عليه وسلم ما يغلطش، الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. كيفاش محمد قال لكم انكم تتزوجوا غير برابعه برك وهو متزوج باكثر؟ احنا هذا الامر عادي عندنا، وزواج المتعة محلل وعادي جدا، لا اكثر لا اقل. الرسول صلى الله عليه وسلم حاله خاصة. علاش حاله الرسول خاصة؟ صلى الله عليه وسلم كان يتزوجهم الرسول صلى الله عليه وسلم، ماشي كيما رانا نتزوجوا حنايا. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتزوج كل وحده لواش، وحده باش تعلمنا ديننا، وحده باش عطفا بها مات راجلها في حرب، وحده باش يكفلها، وحده باش، كل وحده لواش. اسمع منك sérieux حبيبنا، واش راك تهضر حبيبنا؟ اروح نهضر معاك، اروح نهضر. شكون شكون؟ زوجه من شكون هادي؟ مريض انت حبيبي، هبلت. من انا منك تقصد؟ اسمح لي انا قطعت. عائشة رضي الله عنها ما جبدهاش، هذه تسمى هذا انا كاع الاخر كمسلم سني هذا نسميه قذف، وهنا ما نسمحلكش. نحطوه à côté هذا. لا، ما نسمحلكش. نحطوه خلاص، ما نقذفوا لا والو الان. كيف تسبوا عائشة وتسبوا الصحابة وهادو ما ترباو كاع مع الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي خاتم الانبياء. الشيعة يسبوا في مرت الرسول صلى الله عليه وسلم، ما كان لا preuve لا والو. الدليل من اهل البيت الدليل. به هذيك اللي يدير حوايج على الصواب، ما قدرش انا ولا انت ولا واحد اخر يغالبوا. يسبوا الصحابه، يسبوا ام المؤمنين عائشة رضي الله عنها اللي برأها ربي من فوق سبع سماوات. قادر ندفنك دركا. ماشي الضرب، كاين فرق بين الضرب وبين الدفن. قادر ندفنك دركا. تتفنى علاه؟ صافي انت رافض رفض قادر نجيب تام لك يعني. اسمح لي اسمح لي، قادر نجيب لك، شوف نفوتوا الاخ، نجيب لك هذوك الايام شفت اشراف نتاع كاشيات، لو كان يسمعك تهضر هاد الهضرة دوك يدفنك. يا اخي انا شوف ما نقدرش نزيد ندخل بزاف في امور، خاطر الله اعلم ما نقدرش نصبر. لو كان نلقى انا دوكا هكذايا، كان انا في بلاصة خالية نحي لك رجل، نحي لك صباع، نحي لك عين، حق الله. منين تحكي؟ علاه؟ قسما علاه حتى بالله. تنحي يعني؟ انت حر parce que وانا حر. انت راك هنايا زي شغل راك تدعي في الناس باش زعما شغل يجيبوا زعما شغل يدخلوا عندكم الشيعة ولا ما فهمتش انايا. وانا جيت بدات لي. نعم. هاي كاين امه، روح سقسيهم، انا جيت لعندهم. مش عارف، انا خفت لا يضربوني هنا ولا ها؟ خفت لا يضربوني ولا. ونبان انا ما نضربكش، imagine انا نضربك. لا ما دام. تسمع كي راك خايف انت، تسمى راك شاك في هذه العقيدة اللي راك فيها. لا، ماشي قضية اني شاك في العقيدة اللي راني فيها، لكن اخي انت راك على حق ولا ماكش على حق؟ اكيد هذا امر راك على حق. هذا امر ولا شي خاف مسلم يضربوك. به، هذا امر مسلم ولا شي به ان خاف. العقيدة الشيعية هي الحقيقه. تحب نعيط la police؟ لا تعيط لي la police يا اخي، انا نهضر وانت ماكش حابب تهضر اصلا يا لان ما تهضرش معاه شيعي. اكيد يا اخي. ما سمعت عندناش لك أنا. تعصب، انتم عندكم تعصب. ما عندناش تعصب، لا. انا نسمع فيك. والله غير انت au fond راك تهضر معاه شغل كل هذا، اقسم بالله وعندك machine تاع viande hachée ديرني داخل وترحيني. مازال ما تلاقيتش مع شيعة يكونوا كما نقولوا كيفاش يقولوا يا ربي معتدلين. مش حبيت نقول لك انا نصحتك لوجه الله وانا ما نعرفكش، هكا انت ربي بعتك. انا حتى انا حمد جيت نسقسي فيك انا. وانا جاوبتك جاوبتك، راك خويا. هنا ما نعرفش أنا اصلا هذه الامور ما اكزيستيوش انا كاع في Alger Centre. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية من الاحسن تروح لبلادك. حاجة ثالثة ما تحكي حتى واحد تقول له هذا كلام. اسمع اسمع اسمع، تغيد انت، انت تغيد، انت تغيد، انت تشوف، انت تغيد. علاه؟ انت نشوف تشوف. ونغير. انت تشوف، انت تغيد، وربي يتوب عليكم ان شاء الله سبحانه وتعالى وينور لكم قلوبكم ويهديكم الى سبيل الرشاد ان شاء الله.